هذا هو العشاء اللي كي نديرو ما يقعد والو، وطباساهم يلحسوهم من قوة البنه، يجي مفرمج ومشخشخ بالبنه، لازم تجربوه وفي وقفه ديروه. شوفوا لي هذيك البطاطا تجي كيما la mousse مع واحد la sauce ما تتشبعش. عندي كيلو بطاطا قشرتها غسلتها وقطعتها مكعبات، نحطها في الماء والملح، ولا عندكم ورقة تاع رند زيدوا رند، انا ما كاش عندي. نجيب مقلة ندير شوية تاع زيت، حبيبه كبيرة تاع بصل، حبيبه كبيرة تاع زروديه، وشوية تاع la viande hachée، ملح فلفل الكحل، ونخليهم يتقلاو. بالنسبة la sauce راح نستعمل هذه الدرسه تاع ماما، هذه مخدومة بالفلفل الاحمر والثوم، تجيكم بزاف بنينه. وعندي la tomate la double concentrée تاع 28% تاع سيكام، عندهم 50 سنة من الوجود، وتجي بزاف بنينه وحميمره وتعقد لكم الماكلة. اللي مازال ما جربتهاش نقول لك راكي تراطي. زدت لها كاس تاع ماء وخلطتهم وحطيتهم فوق هذيك la viande hachée. والبطاطا صفيتها، زدت لها مغرفه صغيرة تاع زبدة، زوج مغارف كبار تاع فرماج، ربع كاس تاع الحليب، وضربتها بال batteur، حطيتهم فوق بلاطو يدخل لل four. زدت لهم هذيك la sauce البنينه من الفوق، كان عندي شوية gruyère حطيتهم من الفوق ودخلتهم لل four غير 5 دقائق حتى يتجمروا وياخذوا هذيك البنه من بعدهم. وهكذا ال plat تاعنا راه واجد، تقدروا ديروا فطور ولا عشاء ولا حتى كي يجوكم ضياف، حاجة خفيفة ظريفة و grave بنينه. جربوه ما راحش كامل تندموا عليه. شوفوا كيفاش تجي كريميه وبنينه مع هذيك la sauce اللي ما تتشبعش. شهيتكم في الجنة.